سلام سلام البنات، صباحكم برباحكم ومية نعجة في مراحكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير على خير. اليوم جيتكم فيديو عفوي، فيديو بدون تصنع، فيديو حطيت لكم بواش اللي كان عندي في بداية القناة. قلت لكم تكون عندي الدجاج نحط الدجاج، يكون عندي والو نحط والو. اليوم البنات نضت الصباح ومع السخانه وزيد الشغل وكامل، قلت والله غير liquider الفطور، واصلا ولادي ما رامش ياكلوا لي كلمة زوج، يقولون انا شبعانين، راني شبعان. ايا قلت نبازي على الشغل parce que صح الدنيا كانت تخلع، رانا نخدمو الفوق الفوق، ما ناش نوضو بكري. شديت هذيك الكوزينة زرزقتها كامل، حكيتها كيما يحب الخاطر، حكيتها سيقتها، ماشي مسحتها سيقتها يا البنات. ومن بعد رحت لتاني chambre تي كانت تخلع، واش نقي مع الدراري كيف كيف ونوصيهم ونقول لهم بالك وتاكلوا لي في ال chambre، بصح والله غير كيف كيف. علاش لازم يكون الطفل عنده chambre تو وحده؟ يعني الدراري يكون عندهم chambre تهم وحدهم، يتعلموا شغل مسؤولية تاع chambre تهم، يولوا هما اللي يخافوا على chambre تهم وينقوها وكامل. اما كي تكون chambre يماهم ولا ياكلوا ويشربوا ويعفسوا، وانا ما كره لي الماكلة في الشنابر ماشي مليح، هم يفتوا راهم كما يقولوا خلوا يجيبوا كامل الحشرات. هنا يا البنات قلت لكم حكيت كامل الكوزينة، رغونتها فحفحتها ونوض كملت واش ثاني كان بقالي. قلت لكم chambre كانت تخلع من الاخر، كانت كي الخزاين كي الجهة تاع ايا قلت اليوم لازم تعطي لها طريحه لهذيك الدنيا. ومن بعد البنات كان جاني واحد التعليق، قالت لي اختي ام لينا تعيشي قولي لنا سكنة عدل ديالك وكتاش درتيها وشحال عندك ملي عطاوها لك. انا درتها قلت هذاك النهار درتها كي كان عندي زواج 10 ايام، تزوجت في 2013، موراها حطوا هدايا هذه تاع l'AADL. ايا قال لي راجلي نديروها، درناها عطاوها لنا حتى 2022، 2013 ل 2022. 2022 ما رحتش، قالت لي اختي علاش ما رحتيش؟ ما سهلش ربي، ولادي والفو هنايا دارهم، يعني دار عجوزتي والفوها، ودوكاتيك لحقنا الوقت اللي لازم كل واحد يروح وحده، parce que الدراري يكبروا ولازم الدار كيفاش تكون فارغة، ما تقدرش تخليها فارغة، هاو لازم تسكنيها. قالت لي اختي ما تكذبيش قولي لنا الصراحة، est-ce que المراة obligée عليها تعاون راجلها في الدار؟ نقول لك ايه، الا كان عندك ذهبك ولا خدامه obligée، parce que هذه الدار ما دارهاش غير روحو، دارها لك ليك ولولادك، هو راه ساكن في دارهم، فهمتيني اختي؟ بزاف نسمعهم يقولوا انا ما نبيعش ذهبي على جال الدار parce que ماشي داري و parce que الراجل يتبدل. ها دائما نقولها لكم، الراجل اللي فيه ال vice نقعدوا بهذيك المقولة تاع ما نبيعش ما نبيعش، وتصيبي روحك كبرتي ما عشتيش كاع حياتك، وها ما يتزوجش عليك، تسمى ما درتيش avenir ليك ولولادك. المراة هذه هي يقول لك حدايد الشدايد، على بالي بلي كاين شدايد للمرض وكاين الحدايد الشدايد للدار، للدار obligée عليك تعاوني الراجل وتوقفي معاه ولازم اختي. انا كانسانه متزوجة ونحب راجلي ونوقف مع راجلي، انا نمشي معاه بنيتي، الا كان هو ماشي بنيته كل واحد ربي يعطيله على حساب قلبه ونيته، فهمتيني اختي؟ انا باش نبقى نستنى نقول الراجل يتزوج وما نديرش وما نديرش حياتي، déjà رانا بدينا نكبروا، بح كنا في 18 و 19، اليوم انا في العشرينات والثلاثينات، فهمتيني اختي؟ نحي التفكير من بالك، نحي هذا التوسويس، ديري avenir لروحك لوليداتك، وليداتك يشفاو باللي يقولوا ماما بابا داروا لنا دار تعبوا علينا، هي حتى كيما يقولوا ماشي obligé حتى يقولوا لك، بصح ديري حاجة لولادك، ديري حاجة على اسمك انت، واحد ما يقولك خرجي دار بابا ولا خرجي دار يما، لا لا اختي ديري النية، عاوني راجلك ووقفي مع راجلك، بغا في الدار بغا في الطوموبيل، عاوني راجلك اختي. وإلا شفتيه باللي هو حيلي وكامل ربي يعطيلو على حسب نيته، ما خسرناش في هذه الدنيا غير دراهم وما خسرناش غير ذهب وما خسرناش، الواحد دائما يكون داير النية، يسبق النية وربي على حساب نيتنا يعطينا ان شاء الله. اهنا البنات مع السخانه هذه في الفطور درت اندومي لولادي، والعشاء خممت قعدت نوض درت البغرير، جاني هايل يا البنات، ما فيهش كامل بزاف. وما يخمرش في دقيقة ديريه. شوفوا كيش يجي مثقب يا خال البنات. انا نديرو نضحك، تشفاو يامات الزمان والدينا مساكن، يما ويماكم يقولنا ما تدخلوش. انا ماما كانت طيبو قلنا ما تدخلوش رجليكم ما يخرجليش، ويغطوه بالكسكاس. خانية يا سبحان الله، والله غير نية. نضحك نضحك نضحك، تفكر تقولنا ماما ها وتخسر لي، ها رجلك انت كي دخلتيها وتخسر وما يتقبش. وانا نضحك نضحك نضحك. دوك هذيك سبحان الله، علاش يقول لك الذكريات ما يروحوش من الراس. هاني ندير في البغرير وتفكرت ميمتي نهار كانت تقولنا ما تدخلوش رجليكم وساكن والكسكاس يغطوه والدنيا وبلاكو. يا سبحان الله، كل وقت ووقته. نقول لكم حنا وقتنا صح ساهل، بصح وقت تاع زمان، بنت زمان ما شاء الله، الضحكة الملمه مع يماك خاوتك بابك، والله محلاها لمه ومحلاها زمان ومحلاها الصغر. ربي ان شاء الله كامل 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 يفرحكم. استغلوا وليداتكم البنات، دائما نقولها لكم، راح يجي نهار وراح يكبروا وتشتاقوهم وتشتاقوا هذاك الحس، وتشتاقوا كيما حنايا كبرنا والدينا ولاو يشوفونا تزوجنا، ولاو يشوفونا خطره في الشهر، ولا كنروحوا نقعدوا هذوك vacances. تعنقوا والديكم، اشبعوا من والديكم. الدنيا هذه راهي يا البنات والله غير راهي قصيرة. وحده تسقسيها تقول لك حلمي تنوض ماما دقيقة نعنقها، حلمي ينوض بابا نعنقو. ت profiter وما تحشموش، عنقوا والديكم، توحشتهم قولهم، يقولوا يا بابا توحشتك، يا ماما توحشتك، ما تحشموش، parce que الا راحوا لكم خلاص راح تروح لكم كل شيء يا البنات. الوالدين عزاز، الوالدين جنة، الوالدين يقول لك من غير بابا ويما الناس كذابه، غير هذه الاخر تكفي. اهلا قولوا للبنات شكون اللي راهي توجد للدخله تاع المسيد اللي فاجئونا، اللي ما كناش دايرينها كاع في الحساب باللي le 6، لكن جانا هكا القرار نحترموه. انا دوكاتك هذو اليامات ان شاء الله نبدا نشري لهم الحوايج كيما الكراطب، ما نشري لهمش عندهم تاع العام اللي فات، نغسلوهم. المهم حاجة نقية، ما تشوفوش راي الناس واش يهضروا، شوفوا ميزانيتكم نتوما، لا خاطرش غتكون خصتكم 500، ما كاش اللي يجي يدقدق يقول لكم هاكو 500، كاش واحد يدقدق لكم قال لكم واش خصكم، ولا باك لو كان تقصدوهم في باطا دوا يقول لكم ما عندناش. يبا شوفوا لي يخرج عليكم نتوما، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. ما تروحوش ديروا la charge ليكم ولا رجالكم، اغسلوا لهم كراطبهم وعلموا ولادكم ما يتنمروش على الناس، علموهم القناعة، parce que القناعة كنز لا يفنى. علموا ولادكم القناعة من الصغر، فهموهم بلي كاينه ناس ما راهمش ياكلوا، كاينه ناس ما راهمش يلبسوا، كاينه ناس ما راهمش عندهم وين يرقدوا، كاينه ناس راهم بلا دار بلا مأوى. فهمتوني خياتي؟ علموهم باللي القناعة كنز لا يفنى. كي تعلموهم القناعة راح يخرجوا صالحين، ما راح يخرجوا سراقين، راح يخرجوا شبعانين، راح يخرجوا ما شاء الله. تربيتكم هي اللي راح تبان على اولادكم. اهلا عليا ما نقول لكم اللي كملتوا معايا الاخر فيديو، نقول لكم ما تنسونيش بهذاك ال j'aime و commentaire وال partage، وعلاش لا خياتي العزاز. الى فيديو مقبل ان شاء الله، مع السلامة. خليت لكم لهنا ولغنا، في امان الله.